درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو أيضا قائمة التحقق من الصحة، لكن نحن اليوم سوف نتعلم كيف نستفيد من هذه الميزات الموجودة. لدينا هذا الجدول الذي يحتوي على الأسماء، لكن هذه العلاقات تساعد خانة أو خلية التحقق من الصحة أن لا تظهر كل البيانات، لا تظهر كل الأسماء، فقط تظهر الأسماء التي لم يتم اختيارها. فإذا نحن طبعا الخلية تحتوي كل هذه العلاقات، تم تلوينها لكي نميزها، وسوف نبدأ بشرحها بشكل هرمي. الاستفادة مطلوب من المستخدم أن يختار هذه الأسماء. أما عندما يختار الأسماء التي لم يختارها، نلاحظ أن البيانات التي يختارها، الأسماء التي يختارها لا تتواجد في الجدول. طبعا البيانات تؤخذ من هذا العمود، لأن العمود الأساسي إذا ربطناها مع التحقق من الصحة تظهر كل الأسماء، لكن نحن بطلب معين، طبعا نشكر الجهة التي تم عرض هذه البرمجة من خلالها وتم تنسيقها بطريقة مناسبة حسب وجهة نظري. الهدف أننا عندما نختار نتأكد لم يبقى إلا خيار واحد، لنفترض جدول موظفين، جدول دوام، لكي لا يتم التكرار أو لا يتم اختيار أسماء مكررة. عندما نحذف البيانات نلاحظ أنها تم التسجيل ما عدا الاسم الذي بقي موجودا. كيف تمت هذه العملية؟ إن العلاقة الموجودة هنا نلاحظ أنها علاقة طويلة لكنها مبسطة. في بداية الأمر نأخذ دالة الماتش التي نقول لها أنك موجودة أو غير موجودة. فإذا الماتش تتحسس بالعمود C الذي فيه البيانات، وتتحسس بالعمود A. عندما نطلب الآن F9 لمجال الماتش نلاحظ أنه يقول غير موجود، فإذا يوجد خطأ. عندما نختار الآن نلاحظ أن هنا إذا اخترنا الماتش نلاحظ أنه يوجد خيار واحد، فإذا يوجد رقم واحد. لهذا نحن الآن عرفنا ميزة الماتش. أما الدالة الثانية التي ضمت الماتش هي لكي تعوض عن الخطأ بوجود رمز آخر. نلاحظ أن هنا الآن ما هو الذي سوف يظهر لنا؟ سوف يظهر كلمة false أو كلمة true. فإذا هذه الدالة هي تكون مشابهة لما يظهر في الماتش من علاقة خطأ، فإذا تظهر الترو أو الفولس. نلاحظ أن أول خانة الخاصة بجورج أخذت false، فإذا إنها غير موجودة أو يجب أن لا تظهر. أما الدالة الثانية، الدالة التالية هي دالة الإف التي تقول إذا كانت هذه الخلية الموجودة هنا يوجد فيها، أعطيني رقم السطر. فإذا كانت أعطيني رقم السطر. لنلاحظ الآن عندما نطلب الإف فقط نلاحظ أنها أعطتنا أرقام السطر، لأن هنا يوجد دالة السطر إلى ناقص واحد، لأننا سوف نستثني العمود الأول. نلاحظ أن هنا أعطاني أرقام الأسطر كلها ما عدا أول خانة، لأن أول خانة هي عبارة عن فولس. فإذا الدالة الموجودة هنا التي تقول if إذا كانت النتائج true أعطيني إنها خانة true، إذا ليست true تعطينا بدون فراغ، بدون مسافة، تعطي الخانة فارغة مثل ما رأينا الآن.
أما هنا تعطيني رقم السطر ناقص 1، الاثنان هنا ناقص 1. الدالة سمايل ترتبها، نلاحظ السمايل وأهميتها، كيف يتم ترتيبها على حسب رقم السطر، أيضا رقم السطر الذي نحن نقف عليه. F9 نلاحظ أنه قال إنه موجود في السطر الثاني، فإذا في هذه الحالة السمايل تساعدنا على أن نعرف ما هو موجود، المشكلة التي هي موجودة أين هي موجودة. فإذا إنها موجودة في السطر الثاني، طبعا سمايل الخلية التالية تعطينا الثالث والرابع. لنلاحظ الآن هنا البرمجة الموجودة للسمايل، لاحظ أعطانا السطر الثالث. فإذا السمايل يرتب البيانات لكي يظهرها بدون مسافة. نلاحظ أن الأسماء تكون مرتبة. أما الدالة index هي التي تعطينا المحتوى. فإذا نلاحظ أننا هنا يقول العمود C أعطيني ما هو موجود في السطر الثالث. نلاحظ أننا عندما نحدد الاندكس بهذا التحديد يعطينا الاسم، فإذا حصلنا على الاسم وانتهى الموضوع. طبعا if هي لعملية الخطأ البرمجي، إذا كان موجودا لوجود مسافات أو أخطاء يعطينا خلية فارغة. هذا هو الإيرور. فإذا استفدنا من الماتش، من قلب العلاقة من فولس وترو عن طريق IS إيرون، والإف هي التي أعطتنا رقم السطر إذا كانت ترو، والسمايل رتبت وأعطتنا رقم السطر. أما الاندكس تعاونت مع السمايل وأخذت الرقم الذي أعطاها السمايل وأعطتنا ما هو محتواه. السمايل يعطينا رقم السطر الثالث، هنا الاندكس أعطتني ما هو موجود، ما مكتوب في السطر الثالث. أما الإف إيرون هي تتجاوز جميع الخانات جميع الاحتمالات التي تعطي يوجد خطأ بالعلاقة لتعطينا خانة فارغة. شكرا لمتابعتكم. البرنامج جميل جدا ويفيد قسم كبير من الناس المهتمة. طبعا الدرس قبل درس يوم أمس يمكن أن ندمجه لكي نحصل على قائمة منسدلة تعالج هذا الموضوع. لم أرد أن أدمج درسين مع بعض. فصلنا الدرس الأول الذي يعطينا التحقق من الصحة ببيانات لا يوجد فيها سطر على حسب ما هو موجود من البيانات. وهنا الآن أردنا أن نظهر أن التحقق من الصحة عندما نكون ربطناه مع العلاقة هذه تظهر فقط الأسماء الغير مختارة. فإذا نحن الآن نظهر الأسماء الغير مختارة. شكرا لمتابعتكم. نلتقي في درس جديد إن شاء الله.